اهلا وسهلا ومرحبا. ال matériel الباتني يا ابني، جاية من باتنا يا ابني يا ال matériel الحلو. نروح نقول لكم شنو هي ثاني. اقرا هاتي رقم الهاتف هو الاول نبداو به. 07 07 72 72 96 96 52 52 78. 78. كروسه مجموله ربي يبارك فيها كاع الزقايق، البواطه، الاوتوماتيك، الدنيا. خلينا ذاك نصوروا لها الاخرين. فيها كاع زقايق هنا الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. ها وفيها هذيك اللقطة ذيك تاع الطرطيق، هذيك هذه فيها، هذه فيها هذيك الطرطيق الزين هذاك دار سيارة الله يبارك تاع ها هذه تخلع بها نسابك. ها الشواطم يا ابني خيرات الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هات لي رقم هاتف. سبيقه فيها raccord في l'arrière و raccord في ال malle، شوية في ال malle. هذه اللي قالها مولاي صفر. مدينة. يا ربي يحفظ ان شاء الله. عيطوا له عليها. افتح لي capot، افتح capot والله يفتح عليك. لا خيرات اللهم صل على الحبيب. شحال ماشية؟ 246. قال لكم يوم راني نبيع فيها. افتح شوف ال capot، راني نبيع ونبدل. اللي حاب مثلا يحاول يتقلش، قال لكم فيها ثاني الاخر، فيها المحرك النوع رفيع يا ابني. اللي يعرف الموتورات هذا ها شوف شوف الله يبارك. والو الله يبارك. الاخبار عندنا هنا اليوم في عين وسارة ولاية جلفه. مرحبا بكم. سكر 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 سكر. نوضها ترى تشوف، نسمعوا الرنه تاع المحرك. ها هو قبر قبر. اللهم صل على النبي. ياسر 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 ياسر، اهدى اهدى اهدى. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. اي عيطوا لها لكم راني نبيع ونبدل. لكم فيها facilité ثاني، ما كاش مشكل فيها facilité. اللي تخصو حويجه البيع تاعها راه طالب فيها 120 مليون وفيها المساعدة. ومرحبا بكم، كنكم راني في عين وسارة هنايا، وان شاء الله بربي راه نعدي نهارين وبعد نروح لباتنا. هاي لكم راني نروح لدارنا، ربي يحفظكم ان شاء الله ومرحبا بكم.